بالصلاة يغفر لكم ويغفر الله بالصلاة يرسل عليكم حاصبا فتابوا كيف نذير ولقد ذهب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقول بالجنة يمسكهم أيها الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن تكفروا فالرجوك والطغيان أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم فإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوا زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن مضي رحمه فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فلتعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين بسم الله الرحمن الرحيم والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأمركم ويبصرون إن ربك هو أعلم بما ضل عن سبيله وأعلم المهتدين ولا تطع المكذبين واتقوا لا تدعوا فيدعوا ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد عظيم وقل إن بعد ذلك ظنين أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على الخرطوم إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليسلموا الله مصلحين ولا يتخذون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت تستريم فتنادوا مصلحين هل اغدوا على حقكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حديقتهم فلما رأوا قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون قال أشهد أن لا أقول لكم ولا أستطيع قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون كذلك العذاب والعذاب الآخرة أكبر وكانوا يعلمون إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم لا تحكمون أم لكم كتاب وكيف تدرسون إن لكم فيه ما تخيروا أم لكم أيمان علينا بل لكم لا يرجع إن لكم ولا تحكموا سنهم أيهم بذلك فإنهم شركاء فليأتوا بشركائهم كانوا صادقين يوم يكتب ساكن ويدعى على السجود فلا يستطيع خاشية نفسه تراكم بما كذب يدعى على السجود فهم صادقون فذرني من يكذب بهذا الحديث نستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين أن تسألوا أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذا نادى له ربكم ولا تدارك ربكم لربي لمدد بالعراء وهو مذكور فاتبعوا ربه فجعله من الصالحين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر يقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما
وسخر عليكم عليها وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها سرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية فألقوا عنهم من باقي وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأمرت الرابية إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعل على المنطقة وتعالى أعوذ بالله فإذا نزل بالسوء نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واقعة والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ وثمانية يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوا ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم الله بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول قائل قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين ولو تقبل علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد له حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم بسم الله الرحمن الرحيم